بونو. بونو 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 بونو، احسن حارس في افريقيا. بونو. احسن حارس في افريقيا مع احسن حارس في العالم. اول حاجة كنبغي نشكر المغرب. مول الضحكة عاوتاني. معايا الصراحة غاروا حتى هما يستاهلوا هاد الجائزه. كنبغي نشكر كاع الزملاء ديالي، يعني اللاعبين وكاع الناس اللي تيخدموا بجنبي، يعني كل نهار، لا في نادي الهلال لا في المنتخب الوطني، اللي بلا بهم صعيب تفوز بهاد الجائزة الفرديه. واخر حاجة كنهدي هاد ال trophée هذا لجلاله الملك. El Hadary et moi avons l'honneur et le plaisir d'annoncer le meilleur gardien de l'année, qui est ياسين بونو. السلام عليكم. اول حاجة كنبغي نشكر المغرب. اول حاجة كنشكركم على هذه الجائزة هذه وعلى هذا الحفل الرائع. كنبغي نحيي الحراس اللي معايا، صراحة حراس كبار وحتى هما يستاهلوا هاد الجائزه. كنبغي نشكر كاع الزملاء ديالي، يعني اللاعبين وكاع الناس اللي تيخدموا بجنبي، يعني كل نهار، لا في نادي الهلال لا في المنتخب الوطني، اللي بلا بهم صعيب تفوز بهاد الجائزة الفرديه. واخر حاجة كنهدي هاد ال trophée هذا لجلاله الملك محمد السادس نصره الله. كنهديه لكاع الشعب المغربي اللي كيساندنا واللي ان شاء الله نديرو داكشي اللي في جهدنا باش نعطيو داكشي اللي كيستاهل ان شاء الله. تنبغي نشكر الاهل ديالي والاصدقاء ديالي، كاع الناس اللي كيخدموا بجنبي، اللي تيساعدوني ديما. شكرا وديما المغرب.